السلام عليكم. اليوم غنوجد معكم بريوات بالكروفيت وصدر ديال الدجاج والشامبينيون، كيجيو واعرين بزاف وما فيهاش العطريه اللي كيجيو خفاف في المذاق وما كيجيوش مجهدين. الحب قريت كتابه، حروفك في شي صفحة ما دريت الأحزاب. شوفي راه قلبي ضراب، وحدك اللي فتحتي بابو. شحال من غزالة قبلك ما لقات له جواب. وليك ملكتي القلب، راه الحب قريت كتابه. فواحد المقله غناخذوا معلقه صغيرة ديال الزبده، شوية ديال زيت العود، كروفيت، معلقه ما عامراش صغيرة ديال الابزار، معلقه عامرة ديال العطريه ديال بسطيله ديال الحوت، شوية الملحه. الملحة درتها غير في الكروفيت صافي، ما غنديرهاش في الصدر ديال الدجاج. بودره ديال الثومه. غنشحر كلشي وغنحيدو. من بعد غناخذوا نفس المقله، غنديروا الزبدة والزيت، صدر ديال الدجاج، شوية البزار، معلقه عامرة ديال البسطيله ديال عطريه البسطيله ديال الحوت.